أكتر من 85 من متعلمين اللغة الفرنسية عندهم مشكلة في l'interrogation، أدوات الاستفهام. فاحنا النهاردة هنتعلم ايه الاختلاف ما بين كال وكال وايه استخداماتهم. مبدئيا الاختلاف ما بينهم للمذكر وللمؤنث، كال للمذكر، كال للمؤنث، وبنستخدمهم للنوعية والتمييز. تعالى ناخد اكزامبل عشان الموضوع يتضح قدامنا. quel équipement il faut pour faire du tennis. équipement هنا مذكر، طب هنستخدم ايه؟ كال ولا كال؟ كال للمذكر ولا كال للمؤنث؟ هنستخدم كال للمذكر، فاقول quel équipement il faut pour faire. pour faire دايما pour بيجي بعديها verbe à l'infinitif، verbe في المصدر pour faire ها du tennis. على الناحية التانية بقى quelle équipe tu encourages. équipe هنا مؤنث فهنختار quelle للمؤنث، quelle équipe tu encourages. انا بتاع فين سيف الدين، شارح لك منهج الثانوية عامة على قناتنا على اليوتيوب، هسيب لكم رابط في اول كومنت. اشوفكم على